صباح الخير، كيفكن أصدقائي؟ طمنوني عنكن، إن شاء الله تكونوا بألف خير وصحة يا رب. شقتلكن كتير ورجعتلكن اليوم بفيديو جديد. أصدقائي مثل ما شفنا مع بعض بفيديو سابق وجهزنا مع بعض شجرة رأس سنة، فيديو اليوم رح نرتب البيت وننظفه ورح نحط ديكور جديد، ديكور لاستقبال رأس سنة. okay اصدقائي، لكل حدا جديد معنا بتمنى تشتركوا بالقناة، تحطوا like لفيديو، وفعلوا زر الجرس مشان دايما يصلكن اشعار كل ما ننزل فيديو جديد على قناتي تكونوا انتو اول اشخاص يشوفوا فيديوهاتي. قبل ما نبلش فيديو اليوم، شو رأيكم فستان يا جماعة؟ شو شجرة رأس سنة واحلى شي الطوق تبعي. okay اصدقائي، وخلينا نبلش مع بعض فيديو اليوم. Let's go. اشتريت وش هدول مخدات من موقع شي ان، رح احط لكم رابط الفيديو تحت صندوق الوصف. أصدقائي أعطوني رايكن بهدول، اشتريتهم من موقع أمازون، كتير حلوين عجبوني. تا أحطن هون، بس ما بدي إنه أدق هذا الرف مسمار، تا أحاول إنه أثبتن بشريط لاصق. ومين منكن كمان مثلي هاي الطريقة اللي متعودين عليها دائما، إنه نقطع شريط لاصق بأسناننا، سريعة وخفيفة. أصدقائي شوفوا لي على هالمنظر، كتير حلو. اجت لي هدية وكمان تشتغل على البطاريات. هلا من جديد ركبت لها بطاريات ورح نشوف مع بعض. يا جماعة شوفوا عم تعطي أضوية وهون بالنص عم تدور. هلا الأضوية تبعها يمكن مو كتير واضحة بالنسبة لإلكن لأنه أنا مشغلة الضوء ورا الكاميرا، بس شوفوا يا جماعة، شوفوا لي يا جماعة هذا منظر تاني. كمان اجت لي هدية، عن جد بحب هيك مناظر كتير، روح قلبي هدول مناظر يا جماعة. أصدقائي وهيك خلصت، حطيت ديكور جديد صار بيجنن بياخد العقل، وخلينا نشوف مع بعض. أصدقائي. وهيك وصلنا لنهاية فيديو اليوم، إن شاء الله عجبكن يا رب، استمتعتوا معي. حطوا لي بالتعليقات شو رأيكن بالديكور اللي حطيته، عجبكن ولا لا؟ أشوفكن بخير وسلامة بفيديو جديد. Bye.